بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. محبي سيارة 307 أينما كنتم حيثما وجدتم، تحية كبيرة لكم. عودة مجددة معكم أخوكم رؤوف أبو خليل. خوتي إن شاء الله اليوم في هذا الفيديو راح نتطرق لموضوع مهم جدا، وموضوع حساس بخصوص الحرارة تاع المحرك تاع سيارة 307، أو يعني الجملة من المشاكل راح نطرق لها يعني جملة وتفصيلا بإذن الله، ونختصر قدر المستطاع، ونوصلوا يعني الفكرة والمشاكل يعني المتعلقة بهذا الموضوع بصفة عامة، يعني يقدر ينطبق الموضوع على جميع السيارات. خوتي نبه نقطة مهمة. الفيديو كي راح نطرق لجملة المشاكل هذه يعني راح يأخذ بعض الوقت. كما يقول لك احنا بالفطرة البشرية، الإنسان كيشوف فيديو طويل يعني يزربوا ولا يسرعوا، في بعض الحالات ما يكملوش. على كل حال أنا راح نتطرق لجميع المشاكل. يعني إذا كملت الفيديو راح تستفاد منه، ما كملتوش يعني المرة الجاية كما أقول لك بإذن الله. على بركة الله نبدأ خاطي بإذن الله. نطرق أولا يعني المشكل، مشكل مؤشر الحرارة. كنت هدرت في فيديو على المباشر عنده حوالي 10 أيام. كنا تكلمنا بخصوص مؤشر الحرارة، يعني كنت أنا نسوق على المباشر. تكلمنا بصفة عامة، بعض الإخوة شافوا الفيديو والبعض ما شافوش. على كل حال نختصر مباشرة خوتي. مؤشر الحرارة كما كنت نهضر، يعني مؤشر الحرارة بعض الإخوة قال لك أنا يعني الفونتيلاسيون، يعني لا فونتيلاسيون فونتيلاتور تاعو تبدا تقلع له في يعني في 98، عفوا كاين في 95 بريمير فيتاس، في 98 دوزيام فيتاس. بعض الإخوة قال لك أنا في المية، في المية وخمسة. حنا قلنا بلي أنه 100 درجة هي درجة الغليان، يعني من المستحيل أنه تلحق للمية، 105 خاصة في الديزل، إلا إذا كان يعني قلنا مؤشر الحرارة راهو يكذب عليك، يعني ماهوش يقرا في درجة الحرارة، يعني كيما نقول لك سوا، أو المانو تاع الحرارة، يعني حساس قياس الحرارة اللي راكم تشوفوا خاوتي هنا يجي راكب في لابيب. وحنا قلنا خاوتي أولا وقبل كل شيء، يعني مام هذا المانو يقدر يقرا لك درجة الحرارة غلطة، كي ما يكونش المانو تاعها دوريجين يقدر يقرا لك درجة الحرارة خاطئة. على كل حال كنا نبهنا في مشاكل الكهرباء. انا راح نتطرق يعني على دورة سائل التبريد او دورة تبريد المحرك بصفة عامة. راح نبدا بالكهرباء، ثم نروح لدورة التبريد، يعني ما نقدرش نقول الجانب الميكانيكي، وانما نهضروا على الصوالح اللي ما فيهمش الكهرباء باش الانسان يفهم. اولا وقبل كل شيء قلنا الانسان قبل ما يروح للمانو او الفيشه يروح لابواط فيزيبل. قلنا لابواط فيزيبل يفوت يفيريفي، يعني الكهرباء تاع سيارة 307 سهله وواعره خوتي في نفس الوقت. الانسان اولا وقبل كل شيء المشاكل اللي راح يظهروا لك في الكومبيني في الطابلو او في الاورديناتور دو بور، الانسان قبل ما يتسرع يروح يفيريفي لي فيزيبل تاعو. اذا ما صابش يعني صاب لي فيزيبل تاعو في حاله مليحه ولا حاله جيده، يعني ولا صاب واحد مقطع راه بدلوه، يعني هذا بديهيه، ولا صابهم في حاله جيده، يروح يفيريفي الفيسور تاعو، يفيريفي الخيط، باسكو الخيط هو اللي راح ينقل الكهرباء. كما راكم تشوفوا الخيط هذا راه جاي من لابواط فيزيبل، يعني يجوز على الميموار ايضا، ويعقب في الفيشه ولا المانو، بدور المانو هو يقرا المعلومه ويعاود يرجعها للذاكره تاع السياره. على كل حال قلنا تبدا يعني اولا بالفيزيبل، ثانيا تشوف الفيشه، هذه الفيشه تفيريفي. انا كان عندي مشكل في الفيشه، ها شوفوا خاوتي عاودت رقعتها، مشكل في الفيشه. دير لك لاماس دوك باش تعرف خويا باللي المانو هذا اسكو راهو يمشي ولا لا. واش نديرو؟ على العموم كي تكون سياره نايضه انت تنحي الفيشه هذه الى الفونتيلاتور. هاي الفونتيلاتور يعني بعض الاخوه اللي مشاو شايفها ولا مفتحش، يعني الفونتيلاتور هو المكان تاعها. انا راني نزع البارشوك الى نحى الفيشه قلنا ودارت الفونتيلاتور، معناتها الفونتيلاتور تاعو يعني قبل كل ذلك يعني انه الفيزيبل تاعو راه مليح والخيط مليح، ونحى الفيشه تاعو ودارت الفونتيلاتور، معناتها المانو تاعو راه يخدم. الا ما دارش الفونتيلاتور خويا روح بدل المانو، والمانو تصيبو في دوريجين، يعني من افضل الانسان يدير لها المانو تاعها. بعض الاخوه يقول لك درت مانو زرق، واحد يقول لك درت مانو احمر. هو هاو المانو جاي باللون الاخضر في سياره بيجو. انا اللي عندي المحرك 2 لتر بقوه 90 حصان، هاو المانو تاعها خضر. انا يقرا لي درجه الحراره في 90، في 93. ديماري لي المروحه او الفونتيلاتور، ديماري تشتغل.
هذا المشكل الأول. بعض الإخوة ثاني يقول لك عندي مشكل في البريمير فيتاس والدوزيام فيتاس. كنا نبهنا في عديد من التعليقات ودرنا صور، بصح الفيديو أبلغ من الصورة. خاوتي هاو الريزيستونس وين تجي، اللي ما يعرفش المكان تاع الريزيستونس، هاي الريزيستونس وين تجي خاوتي، فيها بولون واحد هنايا، هاو الشكل تاعها. يعني اللي ما يعرفهاش، هاي الريزيستونس هي المسؤولة عن السرعة تاع المروحة في السيارة، تاع بريمير فيتاس والدوزيام فيتاس. نبه أيضا خاوتي كما قلنا مشاكل كهرباء، المروحة أيضا عندها خاوتي. أنا زعت الكاش هذا تاع، هذا الكاش تاع تاع لي رولي تاع المروحة، فيها لي رولي اللي ما على بالوش، هام لي رولي تاع المروحة يجو مخبيين في البواطي هذه. الانسان يفيريفي لي رولي تاوعو، يفيريفي قلنا توجور لي فيش، هما لي فيش على العموم هادو راهم يعني محميين، يعني مخدومين بطريقه كما راكم تشوفوا خاوتي، باسكو تعرض المقدمه تاع السياره ديما تعرض للغبار، تعرض للماء، وتعرض يعني العوامل الخارجيه. على ذلك خادمينها، شوفوا فيش قد منها خاوتي. تسمى الانسان واش يفيريفي، يفيريفي لي رولي تاوعو، يفيريفي كما قلنا الريزيستونس بار اكزومبل، يفيريفي الفيشه تاعو، هاي الفيشه يفيريفيها مقطعه ماشي مقطعه. معناتها الا كانت عندك يعني التريسيتي تاعك مليحه والخيوط مليح، ومش راح المروحه مش راح تمشي لك في السرعه الاولى والسرعه الثانيه، روح فيريفي الريزيستونس. قلنا اولا الانسان يفيريفي المانو هو اللي فيه الكهرباء، ثانيا يفيريفي الريزيستونس، ثالثا يفيريفي لي رولي تاوعو. عندك ايضا لي فيزيبل في المروحه، كنا هضرناهم وهدرت في فيديو حول لي فيزيبل كاع تاع السياره. يعني وراه متوفر الدليل تاع السياره تلقى فيه لي فيزيبل. نروح للنقطه الثالثه، وهي بخصوص قرعه تاع الماء، يعني تشعل لك في الطابلو انه مستوى الماء منخفض، تشعل لك بالاحمر شغل رو دامل تحت صغيره. خاوتي اللي ما شافش الحساس تاع قياس مستوى الماء، ها هو المانو تلقاه في المارك دوريجين كارتيه، ها هو في المارك دوريجين كارتيه خاوتي. هذا واش يصرالو كما راكم تشوفوا خاوتي هنا، وتصدى لي ولا ما يقراش المستوى تاع الماء. هذه هنا تكسر لي الداشوك، وهنايا راكم تشوفوا خاوتي كيفاش تكسر ولا ما يقراليش مستوى الماء. نبه نقطه، بعض الاخوه كما قلت لكم كي تلحق ال 100 درجه مئويه، هذه نقطه مهمه، وبها ننطلق في يعني في قطع الغيار اللي ما فيهاش الكهرباء. نبدا بحساس قياس مستوى الماء. خاوتي لحقت لي ل100 درجه، 105 الله اعلم، وكان ناقص فيها شويه ما، باسكو بعض الاخوه قال لك كي تلحق في الكتالوج داير لك لا زون ا وحتى لا زون بي هي من 70 حتى ل 105، قال لك يعني عاديه. انا كي قريت كي تقرا يعني في دليل السياره يقول لك هذيك هي الطبيعيه، معناتها الا لحقت لك ل 105 ولا ل 100 معناتها عندك مستوى الماء راه منخفض في القاروره تاع الماء، روح كمل المستوى للماكسيموم، ها هو الماكسيموم هنا في الماكس، كمل المستوى تاعك تاع الماء. آه, اه خاوتي كي لحقت لل 105 درجه، شوفوا واش صرا خاوتي هنايا وصلت وين ذابت لي، يعني الحساس تاع قياس الماء شوفوا كيفاش ذاب بفعل الماء. يعني الخاوي يقول لك 100 درجه عاديه، كما كنا نقولوا يقدر يغلطك المؤشر تاع الحراره او المانو ما يكونش يقرا. باش تعرف الحراره يعني اسكو راهي طبيعيه ولا لا، الا بجهاز سكانر يعني في الدياغنوستيك، يعطيك يعني يقيس لك درجه الحراره الحقيقيه في المحرك، ما قريتو المؤشر يقراها لك ب105 ولا ديما لك الفونتيلاتور كما يقول لك بعض الاخوه في 98 او في 95 او في 100 او في 105، يعني هو راح يعطيها لك حقيقيه. كما قلت لكم خاوتي الانسان ما يتهاونش. ايضا نبه نقطه، دي فوا تشعل لك اللومبا راح تصيب انت هنايا كما راكم تشوفوا هنا راهي مسخه خاوتي. انا قلت لكم عندي مشكل راه يطلع لي الزيت القرعه، شوفوا خاوتي هنا في بعض الحالات تولي ما تقرا عليكش، علاش؟ يكون المانو هذا او حساس قياس مستوى الماء هذا يكون مسخ. شوفوا خاوتي الزيت هنا يولي ما يقرا لكش، يولي يقرا لك باللي ما فيهاش الماء، ما قلت القرعه فيها الماء بصح كي راهي مسخه يولي ما يقراش. ولا كانت ماشي مسخه معناتها دير في بالك باللي ايضا كما قلنا توجور فيريفي لي فيش تاعك، هاي فيها 3 خيوط الفيشه تاعو. الا كانت كل حاجه طبيعيه معناتها المانو تاعك هذا راه رايح يلزم تبدلو. وننبه ايضا ثاني البوشون تاع القرعه الغيطاء خاوتي كي سخنت لي ايضا كما قلنا هاي تشوفوا بعينيكم ذابت هنا، شوفي كيفاش راهي هنا لي كروشي تاعها هذو
انا ذو الكروشي ذابوا تماما حتى صبت الماء ينقص. كي قلبت لقيت باللي من هذا حساس قياس مستوى الماء، وايضا يعني من البوشون. البوشون هذا خاوتي اللي ما يعرفش، البوشون هذا تيرموسطان. اسمع كيفاش يدير البوشون، وفيه الداخل جوانطوريك. هذا البوشون واش يدير خاوتي؟ كي تكون لابريسيون في القرعه يخرج منه، يخرج من هذو الحفاري تخرج لابريسيون، بصح ما يخرجش الماء. انا واش صرا لي خاوتي؟ بفعل الحراره تقطع جوانطوريك. ها هو جوانطوريك اللي وريته لكم، عفوا جوانطوريك توريته لكم خاوتي، ها هو جوانطوريك يجي هنا لداخل. هذا بفعل الحراره تقطع لي ولا تتجوز الماء مباشره. شوفوا خاوتي كيفاش صرا له. هذه بخصوص يعني البوشون تاع القرعه. والبوشون تاع القرعه خاوتي يقدر يدير لك مشاكل ايضا، يربي لك لابريسيون في الديريتا، تولي السياره تسخن. ايضا ثاني مشكل تاع الهواء، ايضا نبهوا السياره تقدر تسخن كي يكون عندك بريزدر دخول الهواء. ودوك نطرقوا المشاكل تاعها وشنوها، يكون عندك بريزدر في السياره. نروحوا خاوتي المشكل الثالث او الرابع. المشكل الرابع هو خاوتي هو بخصوص الرادياتور. كنا نبهنا خاوتي قلنا كي يلحق الصيف من الافضل الاخوه يعني كل فتره عامين ولا مثلا يعني يفحص دوره التبريد عنده في المحرك، وبالخصوص الرادياتور هذه يفيريفي الرادياتور تاعو، يدير ديداطراج للبلوك، يغسل البلوك تاعو ينقيه مليح. ومن الافضل يدير سائل تبريد، ما ديرش الماء في السياره باسكو الماء راح بفعل الحراره مع الحديد اللي لداخل يصرى له تاكسد ويولي عباره عن حمض اسيد مما يسبب تاكل لاكيولاس. لاكيولاس تاعك راح تولي تتاكل بفعل هذاك الاسيد اللي في الماء، ويولي بالطول هذا يروح لك جوانت كيلاس وتروح لك لاكيولاس، وتولي تقدر تلوفولي لك الماء وتسخن لك الطوموبيل، وتقدر تولي ما تصيبش الماء اصلا، ما تعرفش الماء وراه يروح، هو الماء راه يدخل لك لي بيستول داخل. على كل حال الانسان ما يتهاونش، يدير سائل تبريد تاع بيجو اللي هو جي الله اعلم جي 33 او يدير جي 12 او جي 13. المهم كلها فيها الانتي جل ومضاده لتاكسد الماء، او كما نقول لك باش ما يوليش عباره عن اسيد، وتسهل عمليه التبريد وتمنع التجمد تجمد سائل التبريد داخل المحرك. على كل حال نسيو نلخصوا قدر المستطاع. خاوتي كنا نقولوا الانسان كي تكون عنده فويت مثلا في السياره ما يفيقلهاش، الفويت هذيك تقدر دير لك بريز دار، وتقدر توجور تدخل لك السياره وانت ما تفيقلهاش وما تعرفش الماء راه يضيع. كنا قلنا الانسان يقدر يدير قرعه تاع الدواء الاحمر في القرعه تاع الماء، ما ديرش العكري وما ديرش الانتي فويت، باسكو الانتي فويت راح يدخل لك هنا في الباسان هذا خاوتي كيما راكم تشوفوا في الباسان هذا تاع هي فيها على الداخل تقابي رقاق. الانتي فويت هذا اللي يقول لك ديرو معليش مليح، يدخل لك الداخل يبوشي لك التقابي تاع الرادياتور، تولي الرادياتور تاعك ما تبردش وبالطوله راح تهلك المحرك تاعك. من الافضل طريقه سهله دير الدواء الاحمر. الدواء الاحمر كاع نعرفوه، كي دير الدواء الاحمر بفعل الحراره شوفوا خاوتي هنايا ولا اللون تاعو وردي كيما راكم تشوفوا، يعني معناتها يعطيك الفويت. انا صبت الفويت هنايا كيما راكم تشوفوا زعما راك تشوف زعما رقه حالي، وكان ضيع لي هنايا يعني زدت سيليكون، الا انه ما نجحتش رحت بدلت رادياتور جديده. يعني الانسان يدير الدواء الاحمر وتكون سياره تمشي يمشي بها، يشوف لي فويت يوزر في الرادياتور تاعو يفيريفيها مليح، وميم طون يفيريفي يعني وين كاين تويوات تاع المراكبين، وين يعني لي باستي. ايضا لي باستي خاوتي نوريكم لي باستي وين جايين، يجوا في لاكيولاس ويجوا في البلوك. هام لي باستي خاوتي، هذا الدومي موتور تاع لا فيليت 90. هذا المهم عنده حكايه واحده اخرى خاوتي شي نهار نحكي لكم عليها. هام لي باستي خاوتي، كي تكون دير الماء في السياره يرشاو لك لي باستي هذو، خاصه الا كانوا خلف المحرك جهه التيربو، انت ما تشوفهمش مع اللي يكون الموتور سخون، تولي تفويتي لك جهه هذو لي باستي وانت ما تشوفش. انا درت هذه خطره، درت فيديو تاع لاكيلاس كانت تفويتي لي مور لابيب تاع الماء، بصح ما تفيقلهاش ما تشوفهاش. والحمد لله انا يعني بعد حوالي اسبوع وانا نحي في لابيب تاع الماء ونرجع نحي ونرجع، باش فقت باللي الباسي هذه رشات ودارت ثقبه صغيره ضيع لك منها الماء، وولي المحرك تاع السياره يسخن. هذه من بين الاسباب. يعني الباستي حنا كنا هضرنا على الرادياتور وقلنا الباستي، نزيدو نقولو ايضا خاوتي عندك هنا الرادياتور تاع كليماتيزور. خاوتي الرادياتور تاع كليماتيزور تجي هي اللونانيه راكم تشوفوا فيها هنايا، ومن بعد موراها تجي الرادياتور تاع الموتور. هاي الرادياتور ومن بعد الرادياتور هي اللولانيه. واش معناتها؟
معناتها الغبار اللي يكون في الطريق كاع وكلش يلصق لك كيما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا خاوتي، يلصق لك يبوشي لك هادو المسامات اللي هنايا في الرادياتور، ما يخليش الهواء يجوز. معناتها تولي الفونتيلاتور مالغريتو راه يدور، بصح الهواء تاع الفونتيلاتور ما يلحقش للرادياتور، تولي ما تبردلكش الرادياتور تاع الماء، باسكو الرادياتور تاع كليماتيزور جاي قبل الرادياتور تاع الماء. هذه نقطة مهمة الإخوة يقدر ينقيها بالكارشير. وشنو ما يقربش الكارشير للرادياتور يعود يخسرها ولا، يعني ينقيها من البعيد. ويحب ينقيها المهم ليسونسيال ما يقربش الكارشير باش ما يخسرش الرادياتور. على كل كاين نقطة نسيتها في الرادياتور ثاني خاوتي. كان دي فوا وين انا كنت نمشي في لوطورو تلحق لي درجه الحراره لل100، حنا قلنا كنا تلحق لي لل90، كنا نمشي في 93 دور الفونتيلاتور. وكي نكون نمشي في لوطورو 3 4 5 تكون محصوره ما بين 78 85. انا كنت في الشتا خاوتي لحقت لي 105 وما تهبطش، ونكون نمشي 3 4 5 مع مرور الزمن. واش راني خاوتي تطرطق لي لابيب هذه تاع من تاع الشوفاج تاع رادياتور شوفاج اللي جايه تحت طابلو دبور اللي جايه عند رجلك في لاكسيليراتور. شوفوا خاطي واش صرا لها، تكسرت فوق رجلي والماء يغلي. يعني هذا بسبب انه الرادياتور كان تنبوشه. كي تبوش لك الرادياتور واش يولي لي قوي تاع السخانه يطلع لك. كي تكون تمشي 4 5 او 3 تولي السياره تسخن، بصح في الرالونتي ولا في المدينه كي تعود تمشي في المدينه السياره ما تسخنلكش. وشوفوا النتيجه وشنو ها خاوتي. نروح مباشره لك خاوتي كما قلنا سي نختصر قدر المستطاع. عندك مشكل واحد اخر الا وهو خاوتي الترموستا. خاوتي هذه واش دير؟ تولي هنا ما تفتحش وما تغلقش. هاي لابيب تاع الماء خاوتي، نبه لابيب هاي يجي فيها المانو. انا هاو المانو بدلته كما كنت حكيت، بدلت المانو. هاو المانو كيفاش يجي على الداخل. وبعض الاخوه كان يقول لك شوفوا خاوتي الدواء الاحمر كنت نحكي عليه، نبه خاوتي الا لقيت فويت خويا، لقيت فويت هنايا يعني لك في الجوان تاعها مثلا هنايا كيما كانت راكبه خاوتي، تلقى فويت في الجوان هذا. تا واش دير؟ تفتح لها لي بولون هنا، كاين الله اعلم تاع بولونات تفتحهم. عندك هنا شوفوا خاوتي جوان دوري كيجي لداخل داخل الحفره. تا واش دير؟ شري غير السيليكون، دير لها سيليكون هنايا، ابرو علامه امريكيه، دير هنا شوي سيليكون، عاود رجعها زيرات كل على ربي. راني سيتها في لابيب هذه ونجحت لي والحمد لله. عندك شوفوا خاوتي ثاني ايضا دخل لابيب كي كانوا يديروا لها الماء في الاول. شوفوا واش يدير الماء خاوتي، يرشيها كيما كنت نقول. نعاود نولي الترموستا خاوتي. الترموستا هذه خاوتي كيما يقول لك تولي ما تخدمش، تولي يا تبلوكي تبقى غلقه، يا تبلوكي تبقى فاتحه. وخاوتي بعض الاخوه قال لك يلحق الصيف نحي الترموستا، باسكو الترموستا يعني شغل باش الموتور تاعك يبرد. انا اول على كل حال كي كتبتها في الديبي ما كنتش على بالي، ما كنتش يعني ما على باليش بلي ما فيهاش ترموستا ونمشي والسياره تبرد على كل حال. شوفوا خاوتي واش صرا لي، يعني اللي يقول لك نمشي بلا ترموستا. شوفوا بيستو واش صرا له، شوفوا خاوتي البيستو واش صرا له. هاك شوف كيفاش تشقق البيستون. عشيت خاسر يعني عاودت ريفيزيت موتور كومبلي على جال تيرموستا، يعني تخسر موتور كامل على جال تيرموستا تسوى 70,000. يكذب عليك دوك اللي خدمها ما خدمهاش بوري، يعني معناتها شغل التيرموستا تنحيها في الصيف وتركبها في الشتاء. الانسان من الافضل يبدلها خاوتي، ما يستهزاش في الصوالح هذو، لانك بدورك راح تخسر محرك كامل. شوفوا خاوتي انا ما قريت ريفيزيت المحرك اللي حكيت لكم عليه، الى ان شوفوا النتيجه وشنوها. حفره في البلوك. هذه هي النتيجه. بديناها بالترموستا، عشينا في البيستول دوزيام كود 050 والفيلبروكان وكم على بالكم لي زيطاب كاع. شوفوا البيستول كيفاش صرالو غوما البيستول هذا، يعني راح عشيت خاسر دومي موتور. المهم كيما طرقنا خاوتي نعاود نذكر، قلنا المانو وقلنا الريزيستونس وقلنا القرعه، قلنا لي رولي، قلنا الرادياتور، قلنا الترموستا ولا بيب. عندك ثاني ايضا مشاكل تاع لي فويت، الانسان ما يستعملش الماء بزاف. شوفوا خاوتي الماء واش يدير ايضا، تقدر تكون لا بيب هذه. شوفوا كيفاش صرا لها خاوتي، شوفوا الرشه، شوفوا هذه انا نبدلها عندها مده، يعني ما كي كان الانسان الاولاني اللي كسبها كان يمشي بالماء. شوفوا خاوتي، شوفوا الرشه كيفاش صرا لها، شوفوا
يعني هذه لابيب هذه تدخل في لابيب هنا في الخلف، تدخل هنا في الخلف، يعني دي فوا تقدر ترشالك هذه وراهي راكبة انت ما تشوفهاش. شوفوا كيفاش رشات، ترشالك هي راهي تدخل هنايا، ترشالك انت ما تشوفهاش، تولي تضيع لك الماء وانت لا خبر. ومن بعد مع الوقت هاي تنقص لك تنقص لك تنقص لك، لا قدر ربي عز وجل الانسان يكون في طريق بعيده وما يفيقلهاش، هي تجي مور لابيب من هنايا، تخرج من لابيب تروح من اللور. انسان ما يفيقلهاش ولا لا قدر ربي عز وجل يعني راح يعشي خاسر نصف محرك او محرك بالكامل. كما قلنا خوتي ايضا فيريفي لي ديريت تاوعك، فيريفي هذو كما قلنا لابيب، يعني المشاكل تاع لي فويت. واخر نقطه خوتي ننبه ليها الا وهي خوتي لابيب اللي تاع الماء، اللي جامي شاف لابيب تاع الماء، هاي لابيب تاع الماء، لابيب تاع الماء خوتي تركب هنايا في لاشين. هذه لابيب جديده خوتي، تولي لابيب هذه ينتكلوا لها هذو الضروس اللي هنايا يرشاو، كي يرشاو لها هذو تولي ما طلعلكش الماء، يعني المحرك تاعك يولي يسخن وما يبردش كاع، باغي تدور فونتيلاتور تدور دون توقف، وتولي السياره تاعك تسخن وتقدر حتى تخسر المحرك بالكامل. يعني الانسان يقول لك من الاحسن انك كل ما تبدل لاشين تبدل معه لابيب تاع الماء، باسكو لابيب ماهيش غاليه بزاف، الانسان يبدل لابيب تاعو مع لاشين يعني باش يتفادى انك تخسر انت 400 الف ولا 500 الف، خير من تخسر المحرك يستقام لك في 15 مليون 20 مليون سا ديبون. كي يكون 10 ملايين خاسر المحرك. كما يقول لك الانسان يتفادى هذو الصوالح، يمشي بسائل تبريد كما قلنا. ان شاء الله نكون طرقت لجميع المشاكل المتعلقه بالماء في السياره. خاوتي الا نسيت شي حاجه ذكروني، الا راني غلطت فيك شي حاجه نبهوني، وان شاء الله خاوتي نكون فدتكم في هذا الفيديو. خلونا التعليقات لتحت، يعني الانسان الا غلط تنبهوني كما يقول لك، ان اصبت فمن الله وان اخطات فمن نفسي. اللي عنده كما يقول لك معلومه زياده يزيدها لنا، اللي عنده تنبيه ينبهنا، عندي معلومه خاطئه يصححها لي، وان شاء الله خاوتي نكون ما نسيت والو ونكون طرقت لجميع المشاكل. تهلاو في روحتكم، ما تنساوش خاوتي دعنا معكم، دعواتكم بالخير كما يقول لك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.